السلام خوتي الاشباح، كما كتعرفوا TubeMate هي application كتيشارجي منها من اليوتيوب، كلشي عارفها. المهم انا لقيت application كتبان لي انا احسن منها، سميتها OK YouTube. ها هي OK YouTube، هي من ناحية ديالها simple، سهلة زوينة. تدخل مثلا، هي من ناحية دايرة بحال اليوتيوب نيشان، كتدخل ليه، تدخل لهاد الفيديو مثلا، هاهي كتلقى dossier ديال ال download محطوطة هنا، كتدخل download. شوف هي هنا كتختار qualité اللي بغيتي، حتى MP3 الا بغيتيها حتى هي تارو 120 باسكال. كتكليكي download automatiquement كيعطيك باش تيشارجا. هي application زوينة سهلة، وحبيت نشاركها معكم وصافي. نعم تهلاو.